شلونكم متابعيني يا قليبي يا عوينات ومناظرها؟ طبعا هنا ثاني يوم العيد قلنا نسوي سميكة، وقصيت هاي، قمت بالكوسرة قصها واحضر الحطب، و تعبت، حارة تموت. طبعا الساعة 1 قاعد نسوي السمكة. يلا عيني، جهزت الحطب يا بنيه؟ جهزت الحطب؟ حضرونا السمكة. عباس، جيب مقناص، تعال كنس هذا المكان عباس. هذا، يلا جيبوا لنا سمكة. عباس، جيبوا لنا سمكة، يلا يلا كنس. يا شنو هي؟ كنس. لا لا. اكنس يلا. يا مو عيد شيء. كان ادري عيد شلون بطل، ما نشتغل، ما ناكل، ما نطبخ، ما ننظف. هاي تنظيفة العيد مو عباس؟ وشنو شو سنطة؟ لاكو جهال، لا شو ما هو سطح يا لا، اقول لك ماكو لا جهال، مراجيح، سنطة. حتى انت ما مبدل ملابس العيد، بس مسلم العيد. ها، خليه هيجي، يلا خليه هيك، خليه تستوي ونرجع لكم. تعال خليها شوية، ريحة تخبل. تعال تعال، هيك بوكسي باي عيني، بوكسي باي، بوكسي باي. لا، افتحها، بوكسي باي، افتحها. وهنا الصلصة العجيبة، أرقى صلصة، طبعا خلطة عجيبة غريبة، الطعم مالتها يدوخ. طبعا هاي الصلصة احنا نسويها خلطات هواي نسويها، فاذا تردون طريقة انا حاضر وبخدمتكم. هنا بديت ما اسولف لكم عن الحرورة، الحرورة منا الجمر ومنا الشمس. هنا قلبتها، وهم لازم احشيها بالصلصة من ظهرها. ف يا يابا يابا، الحرورة الحرورة والله، بس نتحمل، شو نسوي؟ لعيون متابعين الحلوين الغوالي على قلبنا. طبعا هنا جانا الخطار اللي بدون ميعاد، بيت اختي وابنها العريس وزوجته. العريس جعفوري طبعا ظل يمطق على السمكه، قال عاشي له خال، بوقتها جتي طاقني الجوع.